المغول هم قوم استوطنوا بلاد منغوليا شمالي الصين، حاربوا إمبراطورية الصين، التهموها جزءا بعد جزء، ثم استولوا على إيران، ثم أرسل قائدهم هولاكو إلى الخليفة العباسي طالبا منه الخضوع والاستسلام، فردهم الخليفة في كبرياء، فانطلقوا بجيشهم الجبار مكتسحين أرض العراق حتى وصلوا إلى بغداد. وكانت بغداد كعبة العلماء ودرة الإسلام. نصبوا حولها المجانيق تقذفها بالسهام والصواعق حتى سلمت بغداد، وانطلقوا فيها تدميرا وتخريبا. وانتهت بذلك حياة الدولة العباسية بعد أن عاشت 5 قرون كاملة بلغت فيها الحضارة العربية أعلى مراتبها. ثم استولى المغول على الشام في غير عناء، وأصبح سلطانهم يمتد من قلب الصين حتى حدود مصر. ثم طلبوا من مصر الاستسلام، فأبى شعب مصر، ووقف في وجه الغزاة في عزم وقوة وإيمان. وراح قطز حاكم البلاد يعد نفسه لهذا الجهاد، ثم خرج على رأس الجيش تتقدمهم الطبول وتنفخ أمامهم الأبواق، وجنود مصر متحفزة للقاء الغزاة. واحتشد الجيشان كل في مواجهة الآخر، وكتب لقرية عين جالوت أن تشهد الصراع العنيف الذي لا يحدد مصير مصر وحدها، بل مصير العالم المتمدن كله. واصطدمت فرسان المغول الطائرة بالجنود المشاة المصريين الراسخة الأقدام، وعندما ضغط المغول على قلب الجيش نفذت خطة التظاهر بالانكسار والفرار، فحدثت الثغرة واندفع إليها المغول بقوة حتى قطعوا فيها مسافة مناسبة. ولما حلت اللحظة الحاسمة عاد الفارون، وبادر السلطان قطز إلى استئناف الهجوم بعزم راسخ وهو يصيح: وإسلاما! وأيدته قوات الجانبين بشدة وعنف، فاختل توازن المغول وانفصلت صفوفهم وارتدوا نحو التلال القريبة. وهنا حل دور الفرسان، فانقض الأمير بيبرس بفرسانه وسط قرع الطبول القاصف، وارتفع الهتاف: الله أكبر، كالرعد يشق عنان السماء. واستمرت المعركة من الصباح حتى الظهر، ووجد المغول أنفسهم يلاقون الضربات الواحدة بعد الأخرى. لم يتوانى قطز بعد ذلك عن مطاردة الجيش المغولي المهزوم حتى طهر أرض الشام منه. لقد كان يوم عين جالوت يوما مجيدا، كان يوما خالدا، لا في تاريخ مصر وحدها بل في تاريخ العالم كله والمدنية بأسرها. لقد كان هذا السيل المغولي المدمر ينذر بالخراب والدمار كل مكان حل به، ولولا أن شعب مصر آمن بنفسه ووقف في وجه المغول لاندفعوا إلى الغرب والأندلس وأوروبا مخربين مدمرين. وهكذا كانت مصر مقبرة للصليبيين والمغول.